السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. جينا وجبنا لكم معنا la chambre cappuccino. La chambre cappuccino خاوتنا، كيما راكم تشوفوا فيها، métrage تاعها 2.35 2.35 و la hauteur تاعها 2 مترات و10، اللي فيها 3 portes coulissantes، فيها deux spots الفوقا. نزيد ن proposer لخاوتي، عندك الداخل على الجهة اليمنى فيها quatre étagères. تفضلوا معنا، نقعدوا مع la carcasse تاعها. خاوتنا، فيها carcasse تاعها bois rouge، يعني اللوح الاحمر الخالص. نزيد ن proposer لكم الميريو تاعها، فيها deux étagères plus la tringle. وإلا ما كفاتكمش خاوتنا هذه la tringle، تقدر تنحي l'étagère، تجيك la tringle تاعك هنا لداخل. finition تاعها ما شاء الله. الجهة اليسرى خاوتنا كيف كيف، واش فيها من هنا فيها من هنا. عندك فيها quatre étagères، l'étagère لداخل 65، يعني حاجة ما شاء الله. فيها deux séparations داخل، راهي تاعها importation، يعني حاجة bien finie. زيد ن proposer لخاوتي les lits تاعها، les lits تاعها اللي فيه 1.60 sur 1.90، يعني standard. ال capitonnage تاعها في l'antitache، يعني راكم تشوفوا خاوتي حاجة نوع رفيع، حاجة شابه. tête de lit تاعها خاوتنا، تفضلوا معنا، يعني في l'antitache كيف كيف. زيد ن proposer خاوتي table de nuit تاعها، تفضلوا معنا، يعني حاجة finie ما شاء الله. finition تاعها في الاخر خاوتي وهي bois rouge. زيدو تفضلوا معنا خاوتنا، coiffeuse تاعها خاوتي بيرو، يعني كيما راك تشوف لهنا عندك فيها باب على اليمين وباب على اليسار plus des tiroirs كيما راكم تشوفون هنا. ونقعدو خاوتي toujours مع tiroir secret تاعها، tiroir secret تاعها هاك، يعني finition تاعها ما شاء الله، حاجة في الشباب. عندك فيها ال LED داخل المراية. finition تاعها ما شاء الله. جاية مرفوده ثاني على القاعة، تسمى الانسان يقدر يسيق ولا لما ما تخافش منه، parce que la carcasse تاعها bois rouge. وكما يقول لكم خاوتي، ان شاء الله ربي يحفظكم لينا وربي يكون معنا ومعكم. وكما يقول لك ريح في دارك ما تشقاش لينا، احنا نجيبو لك كلش. La somme تاع la chambre هذه خاوتنا تواسي 13 مليون و500، 13 مليون 500، 13 مليون 500. خاوتي واش فيها؟ عندك فيها matelas D 30، جهة تاع الصيف، جهة تاع الشتاء، densité تاعها 30، l'épaisseur تاعها 20، وكما يقول لك فيها 15 ans garantie. عندك فيها sommier six pieds، عندك porte-manteau، pouf، زوج مخايد، مسند، plus livraison montage gratuit. خاوتي ويعطيكم الصحة وربي يحفظكم وبارك الله فيكم وربي يخليكم لينا. toujours كيما يقول لك نقعدوا معاكم وقعدوا معنا. ما تنساوش j'aime plus commentaire، واللي راهو intéressé يعيط لنا في اخر la vidéo، راك تلقى les numéros ديالنا. خاوتنا يعطيكم الصحة وان شاء الله ربي يرفع عنا الوباء هذا. السلام عليكم.